شحال هادي ما شفت ايقاع بحال هكا، ولاعب كل 5 دقائق يطيح، فيما دير هجمة يطيح لاعب. كنتشكى من les arrêts ديال الرجاء اكثر من ديال الجمهور. الجمهور كان تيحتفل، دار des arrêts، oui، ولكن الرجاء راه داروا les arrêts اكثر من الجمهور. راه chaque 5 minutes لاعب كيطيح، خفيفي، بولكسوت، الحرار، بوغرين، كذلك نفاتي، شوية مكعازي، فعدد كبير من اللاعبين استهلكوا وقت كثير. وكنت نتمنى انه يكون الايقاع مرتفع، لانه لو اليوم كان الايقاع مرتفع كنا نفوزوا بالمباراه، وتنظن انه كانوا عارفين. حسبناهاش برك، كنا عارفين، ولكن انت واقيلا ما شفتيش هادشي وما عشتيش. واقيلا حنا اللي كنا عايشين وشفناه هنا، كل مرة كان كيطيح لعاب. شوف لي هنايا السي بن هاشم، هادشي راه ما عمرنا شفناه. حنا راه كنا شايفينه وكنا عايشينه، حنا راه ما راضيينش على الرجاء. شوف لي اللقطة هنايا، شوف لي، ها هو غيطيح عاوتاني. حنا راه ما راضيينش على الرجاء، حنا عارفين الرجاء بدنيا ضعاف، ولكن باش تقول حنا ما عشناش هادشي وما عمرنا شفناه، حنا راه شايفينه اخويا. شوف شنو تاعنا، ما قاسو حتى واحد، ما قاسو حتى واحد.